الشعبية. شوف، ما كانش ملحن في الرياضة اكبر ملحن كيما الجمهور تاع l'USMA وتاع المولوديه. سيمفوني. شوف، ما كانش انا نقول لك بكل صراحه، هادو هما اجمل الاغاني والايقاعات اللي يديروهم هما l'USMA ومولوديه، وكاين الاخرين مع الحراش، الشياب، الشبيبة القبائل السطايفيه الى اخره، بصح تاع l'USMA الفرق الجزائريه. ايه بصح لا لا، تاع l'USMA وتاع لا نقولها الحقيقه، l'USMA ومولوديه. معروفين. يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. مولوديه هي عميده الاندية الجزائريه. واتحاد العاصمة la galerie، يعني كما نقولوا احنا نحكيو على فريق يعني طبعت معا، ربي يحفظهم ويحفظ كل الفرق الجزائريه.